وصلنا على تركيا. حسيت انا بحس بسمع انه شو مقضيتها مقضيتها بتركيا، يعني هي مرتين اجيت. بس المهم كل ما بفكر تركيا بحس انه شو دخلنا بفيلم مسلسل، بلش الاجواء المسلسلات التركية. وهلا seni seviyorum، يعني رايحين على الاوتيل. والله خلاص خلاص انا صدقت للشباب. ها؟ انا صدقت الباقي. صدقتوا؟ يصدقوا. و sana ne؟ يعني جوعانة لازم ناكل. والله؟ إيه. كل هاي كلمة؟ Sana ne. والله؟ ايه، بنروح على المطعم بتقول له sen ne yapıyorsun sen؟ ايش يعني؟ بتقول له يعني بدي وحدة كباب وعصير برتقال. طيب إذا بدي اثنين أنا كباب؟ اللغة التركية عندي بس ما بفرجيكم مهاراتي، هاي المشكلة. إذا بنقول له بدنا اثنين كباب بتقولي اثنين أنت مرة كباب؟ وأنا بقولها مرة. بتقول له yeter ya، يعني اثنين إلك وحبة إلي. والله إنك مكيسة، يجوا الشرطة ياخذوك.